السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ في الحقيقة انا بيجيلي احلام كتير جدا عن ظهور القطط في المنام، وعشان كده قررت اعمل الفيديو ده. هقول اكتر حلم بيجيلي او بيتردد عليا كتير، سواء كان من راجل او من ست متزوجة ام عازبة. فالحلم بيجيلي كالتالي: انا لقيت او انا حلمت ان في قطة داخلة بيتي، انا حلمت ان في قطة داخلة غرفة نومي، انا حلمت ان في قطة ماشية ورايا، حلمت ان في قطة خربشتني، حلمت ان في قطة قالت لي كلام، حلمت ان في قطة بتاكل من عندي، حلمت ان في قطة جات وقعدت على رجلي. كل الاحلام دي بيكون ليها تفسير، وبيكون ليها فك رموز مع رموز اخرى موجودة بالحلم، بتعرفنا مقصد الرؤية واقع على ايه بالضبط. ففي الغالب كده وجود القطة في البيت فده حاجتين: اما وجود ست مش كويسة، او قد يشبه فيها كلام ان هي ست يعني مش ملتزمة، او برضو ممكن لو حد جه قال لي ده انا شفت قط. هي بتيجي يا اما قطه يا اما قط، الرائي بيجي يقول لي انا شفت قط او شفت قطه، فده اذا قطه فهي ست، اذا قط فهو راجل. ممكن يكون راجل داخل البيت عشان يخربه، ممكن يكون راجل مش امين على حرمه الناس الموجوده في البيت. والشق التاني اللي هو ممكن يكون حسد، او يكون بداية سحر او شيء من الروحانيات. فطبعا عشان اعرف اذا كان المقصد الاول ولا المقصد التاني، بيجي مع باقي سرد الحلم والرموز الاخرى الموجودة فيه، فده بيعرفنا زي ما قلنا مقصد الرؤية الحقيقي. طيب، عايزة اقول لكم برضو، هل وجود لون للقطة ده له معنى، ولا هو بيجي ممكن حد يجي يقول لي ده انا شفت قطة رمادي، انا شفت قطة بيضة، ده له معنى ولا هي اي قطة وخلاص؟ طبعا وجود القطة بلون محدد في الحلم فده له معنى، ومعنى قوي جدا. وان شاء الله هنفسر وهنتكلم في نقطة نقطة كده عشان تفهموا وما تتوهوش مني. همسك حتة كده من الكلام اللي انا قلته وهفسره لكم، عشان لو في اي حد شاف رؤية يقدر يفسر حلمه بنفسه. قلت طبعا وجود اللفظ اللي بيجي الرأي يقوله لي اذا كان قط او قطة، فهو لو جه قال لي انا شفت قط يعني قط ذكر، ده بيدل على وجود ان الشخص ده لص او مخادع او خائن او مكار، او جاي كده جالب الحظ السيء لاهل البيت، او جاي يخربه زي ما قلت. فطبعا بتكون رؤية تحذيرية. قبل ما بقول دي رؤية تحذيرية، وبكمل بكمل باقي تفسير الحلم. مفيش حد يقول لي لا ده رؤية سيئة ما تقوليهاش، لا دي مش رؤية سيئة، دي في فرق بين الرؤية التحذيرية والرؤية السيئة. طيب، لو كانت بقى قطة، لو حد جاي يقول لي ده انا شفت قطة مثلا في أوضة نومي، او شفت قطة في المطبخ او كده، فده لو هي شافتها في أوضة نومها فالمفروض تحذر وتخلي بالها من زوجها، لان دي امرأة برضو فاسدة، وامرأة جايبة برضو جاية تخرب البيت، وجاية قدومها مش خير خالص. طيب، لو شافت القطة دي موجودة في المطبخ، فدي بتكون امرأة هي بتدخلها بيتها، وللأسف هي حاقدة على رزقهم، فقد تكون بتبدأ في أعمال الحسد الشديد، أو بتحاول تضرهم بشيء من السحر. فبرضو بتكون رؤية تحذيرية، ولازم انبه عليها، ولازم اقول انها رؤية تحذيرية، وخلي بالكم قد لا تقع على الرأي او تقع عليه اي ضرر. طيب، هو في فرق بين
ان في حد عازب او متزوج يشوف رؤية القطط. ايوه، في طبعا فرق. لو الشخص ده بيكون عازب بتكون رؤية تحذيرية ان الامرأة دي سيئة السمعة ولازم يبعد عنها تماما. وبرضو الكلام لو كانت واحدة ست هي اللي رأت الرؤية، فبيكون لو تقدم لها شخص او في حد حاول يتعرف عليها او كده برضو بيكون شخص سيء، وغالبا بيكون سيء السمعة، وطبعا بنصحها البعد عنه. الحاجة التانية اللي هنتكلم فيها طبعا زي ما قلنا ان لون القطة او وجود لون معين للقطة في الرؤية له مدلول خاص او له اشارة خاصة وله معنى كبير في تفسير الرؤية. انا بيتكرر لي الاحلام على 3 الوان، غالبا ما بيطلعش منهم لون القطط الموجودة في الحلم. فانا هفسر ال3 الوان دول. لو في حد تاني شاف رؤية بغير الالوان دي فيكتب لي اللون اللي شافه، وانا ان شاء الله هفسر له او هقول له معنى رؤيته ايه. اول حاجة هقولها ظهور القط الابيض في المنام. القط الابيض ده بيكون حد انت مأمن له او واحدة انت مأمنة لها وبتدخليها بيتك على انها من اهل البيت، وللأسف ان هي انسانة متوحشة، انسانة مليئة بالتعب والأسى وعايزة تنقل الحاجات دي كلها في بيتك. قد تكون بسبب الغيرة أو قد تكون لأسباب أخرى، ولكن دي بتكون برضو رؤية تحذيرية. طبعا لازم وقتها أحذر من امرأة خداعة أو رجل بيتلاعب بالشخص الرائي للرؤية دي. فاللون الابيض ده الشق فيه اللي هو مش كويس او اللي هو مزعج. طبعا زي ما احنا عارفين ان كل تفسير وفي معنى الخير وفي معنى الشر، بس القطط ده احيانا ما يعني او مش احيانا، غالبا ما بتجيش بحاجة خير. هي الحاجة الوحيدة اللي هي بتكون خير فيها اللي هي بتيجي كده قاعدة ومسكينة وما بتأذيش وبتيجي أليفة في الحلم، فده بيكون بيشير إلى صديق أو شيء انت بترتاح له، او مثلا بيكون في حاجة قادمة على حياة الرائي، حاجة مريحة، حاجة محمودة هتحصل في حياته. قد يكون تعرف على صديق او صديق هيحل له مشكلة او ما شابه ذلك. فده النقطة الوحيدة غالبا اللي بتكون خير في القطط، لكن غير كده بيكون تفسيرها مزعج للأسف. ده اللون الابيض. طيب اللون الاسود. اللون الاسود ده يعني اقدر اقول عليه اقصى لون بيظهر في الحلم، خصوصا لو ظهر مع قطة او قط، لانه بيدل على سحر او وجود حاجة مش مظبوطة في البيت، او يكون في حد بالفعل عامل في البيت ده اذى او للشخص الرائي. ممكن ما يكونش للرائي، وممكن يكون حد من اهله لو هو الرائي مش حاسس ان في حاجة، لان غالبا المسحور بيحس او بيحلم باحلام كتيرة بالقطط وبالكلاب وبالثعابين وما شابه ذلك من الحيوانات المفترسة او الحيوانات المزعجة. ممكن يحلم بيها او بكلاب بتجري وراه، ثعابين بتقرصه، قطة بتخربشه، حاجات شبه كده، فبتعرفوا ان مقصد الرؤية ليه هو. لو هو بيحلم مثلا لاختي، مثلا حلمت ان قطة سوداء بتجري ورا اختي مش عارفة ايه، فبيكون الحلم او مقصد الرؤية بيكون لشخص موجود بنفس البيت. وطبعا اللي هيحلم بقطط سوداء يلتزم بالرقية ويلتزم بالعلاج الشرعي اللي الرسول صلى الله عليه وسلم أمرنا به: قراءة البقرة، تصبح بعدد مفرد من التمر، الحاجات كلنا اللي الرسول عرفها لنا عشان نحمي نفسنا من الأسحار أو من الحاجات الروحانية. وده زي ما قلت لكم اقصى لون، خصوصا لو ارتبط مع وجود القطط او الثعابين. عموما اللون الاسود ده انا ما بحبوش غير في اللبس او في الشوزات، اعزكم الله، الاحذية يعني، او في
يعني بعض حاجات كده بتظهر في اللبس، فده بيكون خير. لكن اللون الأسود في الحيوانات فهو للأسف بيدل على أذى، وبيدل على حاجات كتيرة جدا ممكن تصيب الرائي أو أهل بيته. فأو أي حد يشوف قط أسود أو قطة سوداء على طول يتجه للرقية زي ما قلت لكم، ويتجه بعلاج ديني. طيب، اللون الأخير اللي هو اللون الرمادي. اللون الرمادي ده بيكون إنسان عامل نفسه حبيب ولكنه أشد الأعداء. يعني بيتلون كده، له معروف أبيض وله معروف أسود، حاجة كده إيه، بين الأبيض وبين بين السواد وبين ما بيبقاش حد عارف يحدد لونه. فهو اساسا كده في الحلم، وقوعه او وجوده في الحلم برضو بنفس الحاجة دي. حد كده بيتقرب لافراد الاسرة، او بيتقرب للبيت، او بيتقرب للرائي على اساس ان هو شخص محمود وشخص كويس وشخص صالح، ولكن في الحقيقة ان هو مخادع ومستني لحظة هجوم عشان يضر بيها الرائي او اهل بيته. فطبعا بتكون رؤية تحذيرية من الدرجة الأولى، من شخص قريب، من شخص قريب، صديق حبيب، من شخص دايما موجود معانا بيعرف أخبارنا. وقتها بنصح الرائي بعدم إفشاء أسراره، أو إنه يذكر أي شيء بيعمله، أو داخل مشروع مثلا أو شغل أو أي حاجة خاصة بحياته. فبقول له التزم بكتمان أسرارك أو أمرك. طيب، ايه تاني موجود في القطط؟ موجود ان في ممكن شخص يحلم ان هو بيقتل قطة. فقتل القطط ده بيكون ايه، او جاي يقول لنا ايه في الحلم؟ برضو هتكلم عن حاجتين في الموضوع ده. لو انت قتلت القطة وحاسس ان انت مرتاح، فده بيكون زوال هم او زوال متاعب او زوال هموم ومشاكل من حياتك. اما لو قتلت القطة وانت خايف ومتعصب وفي حالة سيئة، فده بيدل على قدوم متاعب ومشاكل. ووقتها برضو هتكون رؤية تحذيرية، تاخد بالك او تاخدي بالك عشان لا تقع عليكي ضرر هذه الرؤية. الحاجة اللي بعد كده، انا لو شفت قطة جعانة في الحلم، او جاية عايزة تاكل، او خطفت حاجة اكل من ايدي، او اخدت اكل من المطبخ او كده، المهم ان هي جاية جعانة. فده برضو في حاجتين، ان القطة دي لو كانت كبيرة فده حاجة هتفتقرها، او هتخسرها للأسف. لو القطة دي كانت صغيرة، فده بيدل على جلب الحظ، إن شاء الله يكون بشارة فيها خير قادم. والبشارة دي بتكون حاجة حضرتك يعني منتظرها أو بتسعى إليها، فبيكون بشارة لإتمام هذا الأمر. طيب، أنا لو شفت قطة قاعدة تعمل صوت، أنا مش يعني سامع الصوت ده من اي مكان، وانا مثلا ممكن حد يجي يقول لي انا بدور على الصوت مش لاقيه، او بالفعل شفت القطه بس هي كانت بعيد عني، بس صوتها هو اللي غالب في الحلم. فصوت القطه في الحلم ده ايه؟ دي بتكون رؤية تحذيرية برضو من شخص عايز يسمع عنك اخبار، او قاعد يستنى خبر اللي هيضرك بيه او هيأذيك بيه. ممكن يكون هيأذيك بألفاظ جارحة، او بالفعل هيأذيك بوقيعة بين شخص مثلا ممكن حد يكون الشخص ده اللي هيوقع بينك وبينه يكون من الأسرة او من العمل لو بتعمل. طبعا الحالة الاجتماعية بتكون مهمة قوي في تفسير النقطة دي، عشان اقدر احدد هيوقع بينك وبين مين. فبرضو الرموز التانية الموجودة في الحلم بتوضح، ولكن في المجمل ان صوت القطة بيدل على ان في انسان جاي يعرف اخبارك او يعرف حاجة عنك عشان يوقع بينك وبين اي حد. فبرضو وقتها بتكون رؤية تحذيرية. برضو في احلام بتجيلي بيقولي انا بحلم ان انا باكل من لحم القطط، او بجهز القطة للطبخ او ما شابه ذلك. فده طبعا بتكون
برضو رؤية تحذيرية من الدرجة الأولى، إن هو بيتبع الشرك، إن هو بيؤمن بأشياء غير الله. ممكن بيؤمن بالتاروت، أو يؤمن بقراءة الكفة أو الفنجان، أو الورق، الحاجات اللي هم بيعملوها دي كلها، وتقولك أنا بشوف الطالع والحاجات الغريبة دي اللي ربنا طبعا حذرنا منها. فوقتها بتكون رؤية تحذيرية ان هو والعياذ بالله ممكن يدخل في شرك. ولازم النصيحة بتكون وقتها شديدة شوية، يعني نتكلم بحدة مع الرائي حتى يفيق او يفكر حتى في نفسه وفي الكلام اللي هيسمعه، لعل وعسى يجيب معاه نتيجة. بعد كده في برضو حلم لسه جايلي قريب جدا. كانت واحدة بتقولي انا حلمت ان انا اتحولت لقطة. هي كانت مستغربة قوي ازاي انسان يحلم بحلم زي ده، وطبعا هي بتقول انا ما فكرتش خالص في قطط ولا في اي حاجة قبل ما انام عشان اقول ده اضغاث او كده. فكانت مستغربة قوي ازاي ان هي اتحولت لقطة. طبعا تحول الإنسان إلى قطة في الرؤية ده بيدل على إن في إنسان منافق موجود حواليكي، بيحاول يضرك وبيحاول يقع بيكي الأذى، وبتكون الصحبة دي غير آمنة. قد يكون إن الشخص ده أصلا موجود في البيت أو موجود خارج البيت، فبرضو بتكون رؤية تحذيرية من شخص منافق. فلو اخدنا بالنا طبعا كل الرؤى التحذيرية دي مش هتقع، ولو وقعت هنبقى عارفين نتصرف. طبعا عشان ما اطولش عليكم هتكلم برضو في اخر نقطة، وهو لو شخص شايف نفسه اتأذى من القطة، ان هي بالفعل خربشته او عملت ليه جرح او ما شابه ذلك، فده بيدل على بالفعل وقوع ضرر من شخص ما على الرائي. فلازم يخلي باله عشان يعرف يتجنب الأذى ده ويعرف يعالجه ازاي. قد يكون أذى روحاني، أو قد يكون برضو أذى في الشغل. ممكن تكون واقعة بينه وبين مديره، أو واقعة بينه وبين زميله، أو ممكن يكون بين مرء وزوجه في حاجات. الرائي بس هو اللي هيقدر يفهم أو يفهم نفسه مقصد الرؤية ايه بالظبط، أو الواقعة دي في أي جنب. طبعا الجنب اللي مش اللي هيكون في الدنيا اصلا او في الحياة الواقعية مش مرتاح له، فبيكون او بيحصل فيه مشاكل كتير، بتكون الرؤية بتقصد هذا الجنب. فيحاول ما يخليش الموضوع ده يأثر عليه، ويحاول يحسه بسلاسة كده ان هو يحل المشاكل دي، وان شاء الله تمر على خير. طبعا في مجمل التفسير عن القطط زي ما قلت لكم ان هي وحشه قوي، ووجودها مؤذي، ووجودها تحذيري، ووجودها خيانه وغدر وجراح، ووجودها سحر وحسد شديد. فالرؤى بالقطط مهمه جدا عشان نعرف اذا كان ليها تحذير نعرف نتجنبه، اذا كان فيها اصابه بمرض نعرف نتجه للعلاج، اذا كان برضو صديق سوء نعرف نبعد عنه، اذا كان حد حوالينا وعامل نفسه حبيب نقدر نحدده ونبعد عنه ونتجنبه، نتجنب الوجود معاه. فانا شايفة ان الرؤى بيها ايوه مزعجة، ولكن مفيدة عشان توجهنا للصواب. وان شاء الله ربنا يعزكم ويعزنا جميعا، ويتجنب الرائي وجود السبب المزعج، بمراجعة حياته، بمراجعة ان يقعد كده مع الكلام اللي انا بقوله في الجنب، او في الحلم اللي هو حلمه، او في الرمز اللي هو حلم بيه، ويبدأ يراجع حياته عشان يعرف يحدد المقصد من الرؤية. طبعا لو معرفتش تحدد اكتب لي الأحلام، وان شاء الله انا معاكم. لكن ان شاء الله بفضل الله لو حد سمع الفيديو ده وركز في الكلام اللي انا بقوله ان شاء الله يعرف يفسر حلمه بنفسه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.